السلام عليكم. بعد ما درنا la dernière fois المزموم تبييته والغصن الاول، اليوم نديرو الغصن الثاني. نديرو الغصن الثاني ونديرو القفله تاعو، قفله صغيرة ما فيها والو. هاي نتكلو على ربي. Je vais me rapprocher, ناجوستي اللابتوب تاعي دقيقة vers la mandoline. Voilà، نتكلو على ربي. هنا نحبسو. حبسة تاني شغل do. هكذا. وكيش نقفلو؟ Voilà، مزموم خفيف. هما يقولوا مزموم هو c'est un mode très ouvert، انا نحبو بزاف هكذا. ان شاء الله ما تجريش بزاف. Si vous avez des remarques à faire ديروهم، y a aucun problème. Bon, je réponds تقيل شوية في les réponses على بالي، mais ce qui est sûr نجاوب كاع les commentaires بالمليح بدوني هكذا. Partagez au maximum. Soyez patients تاع المغرب بشوية بشوية. انا هاد الاستخبارات اللي راني نديرهم c'est sont basiques، ومن بعد كل واحد على حسب les capacités تاعو، التكنيك و l'inspiration تاعو كذلك. كل واحد كيش يكون، ça dépend. Des fois يكون انسان joyeux، يكون حزين، يكون هكذا. Partagez maximum. On essaie de faire profiter le maximum de personnes, que ce soit débutant ولا chevronné. هكذا خاطر واش ندير استخبارات على اصلهم بالحبسات et tout. هي هكذا. À la prochaine ان شاء الله يا ربي. ايه bon courage.